بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لأبي وأمي وأموات المسلمين أجمعين. أهلا بيكم مروة كيتو لايف ستايل. في الفيديو احنا هنشوف طريقة عمل مخبوزات عيش وكمان بقسماط من غير بيض ولا نشا ولا دقيق ولا أي حاجة خالص، مناسبين للكيتو دايت ولللو كارب. خليكم معانا وعايزين نشوف المكون الأساسي بتاعنا هو بذور الكتان. بذور الكتان هتكون هي البديل للبيض. طبعا الحمد لله البيض عمال يغلى وربنا يكون في عون الناس جميعا يا رب. ازاي هنحول بذور الكتان لمادة تشبه البيض في الاستخدام؟ لكن تابعوا معايا الفيديو عشان مش هتكون نافعة في كل الحاجات. انا جربتها في حاجات كتير وهتشوفوا معانا بالتفصيل. انا خدت معلقة ونص او معلقتين كبار من بذور الكتان، هحط عليهم مية مغلية وهرفعهم على النار ياخدوا لهم غلوة محترمة حوالي من 7 ل10 دقايق. الموضوع ده مهم جدا علشان استخلص المادة بتاعة بذور الكتان. ينفع استخدم بذور كتان مطحونة؟ ينفع، مفيش مشكلة، بس زي ما احنا عارفين ان لازم بذور الكتان تطحن وتستخدم مباشرة، ما تتركنش عشان بتتأكسد وبتتحول لمادة ضارة للجسم. انا ساعات بعمل كمية كبيرة واحطها في برطمانات واحطها في الفريزر واخد منها بعد كده حسب ما انا محتاجة. خلينا نسيبها لما تبرد شوية، بس الاول نصفيها عشان الجيلاتين ما يمسكش حوالين الحبايات بتاعتها ويبقى صعب بالنسبه لنا ان احنا نستخدمها. طبعا بذور الكتان مليانه اوميجا 3 وفيها دهون دهون حلوه جدا، دهون صحيه وحلوه عشان العظم وعشان المعده وحاجات كتيره قوي قوي. هي تعتبر صيدليه ما شاء الله. بصوا هي بدأت تكون المادة اللزجة بتاعتها، بصوا بتنزل بصعوبة ازاي، شبه بتاعها كده بالظبط، عامل زي الزلال بتاع البيض اللي هو بياض البيض لما بنيجي نفصله عن الصفار. يا رب كده الصورة بالنسبة لكم تكون واضحة. لما بتكون معانا بالشكل ابقى عارفة ان انا كده هقدر استخدمها بامان. ده كده شكل المستخلص بتاعها. ودي البذور، ممكن تستخدمي البذور في اي معجنات او في خبز او اي حاجة تكون مناسبة للكيتو دايت او اللو كارب، مفيش مشكلة خالص منها. طبعا في ناس بتعمل منها ماسكات وحاجات من دي، لكن صراحة انا يعني استخدمتها مع معجنات او ساعات برميها وبستخدم المستخلص بس اللي انا هعمله ويكون معايا بديل للبيض. الخبز اللي انا هعمله المرة دي الاكتر ان هو مناسب للو كارب. تمام كده، لان في ناس كتير بتحط علامات استفهام حوالين استخدام دقيق الحمص للكيتو دايت. كل تلت كوباية بيساوي عدد واحد بيضة. انا قست تلت كوباية وفرغت بيضة كمان في نفس الكب اللي انا قست بيه، اللي هي المعايير الكوبايات المقياسية، عشان اشوف بالظبط اخد معايا ايه. زي ما انتوا شايفين كده كل تلت كوباية اخد معايا عدد واحد بيضة، يعني بيساوي عدد واحد بيضة في المخبوزات اللي احنا هنعملها. ده دقيق الحمص، هاخد منه اللي يساوي ان انا اعمل وحدة رغيف خبز او اتنين مفرودين، بحيث ان انا هقلبهم مع بعض يا دوبك يكونوا عجينة متماسكة. حطيت ملح، انا بستخدم ملح هيمالايا، ويا جماعة بالله عليكم ملح هيمالايا او دكتور سولت خليهم اساسيين في البيت، لان غيابهم فعليا بيتعب الجسم، خاصة الناس اللي عندها استعداد للضغط، وده عن تجربة شخصية. انا اخدت بقى معلقتين كبار ل3 معالق وهقلبهم كويس لغايه ما يكونوا معايا شبه كده العجينه الى حد ما متماسكه او سائله شيء ما، علشان اقدر ان انا استخدمها في ان انا اعمل رغيفين اتنين من الخبز. طاسه غير لاصقه وحطيت فيها مسحه صغيره من الزبده، مسحه صغيره خالص من الزبده او زيت الزيتون زي ما تحبوا، وهنزل فيها المقدار بتاعي نصه علشان اعمل واحد رغيف، وبعد كده هعمل ان شاء الله التاني. طبعا بفرده كده في الطاسة على قدر المستطاع وبسيبه لما يتشمع تماما، وبعد كده بقلبه على الناحية التانية. زي ما قلت لكم رغيف او اتنين حسب السمك بتاع الكمية اللي انتوا حطوها في الطاسة. اول ما بيبدأ كده يتشمع معانا بس نصبر عليه شوية وبعد كده نقلبه على الناحية التانية. معروفة ان الحاجات اللي فيها حمص بتاخد وقت شوية عقبال ما تستوي، علشان هو بياخد وقت صراحة، مش عارفة عشان ايه، بس هو لو ما ادينالهوش حقه في السوا لا بيطلع طعمه مش لطيف خالص.
وده كده شكل الرغيف زي ما انتوا شايفينه، طري، ينفع ان هو يتلف ما شاء الله وجميل اهو زي ما انتوا شايفين كده، حلو قوي. نفس المكونين دول اللي هما مكونين اتنين بس، طبعا انا هعمل معاه، سيبكم بقى من السندوتش، نفس المكونين دول بس، اللي هو الزلال بتاع بذر الكتان، عملت بيهم مرة مع دقيق السمسم، ومرة عملت بيه مع دقيق اللوز، تمام. ما ادانيش نفس النتيجة اللي اداهالي مع دقيق الحمص. ليه؟ كان محتاج معاه حاجة زي الاسبغيول او قشور السيليوم او القطونة زي ما كل بلد بقى بتسميها باسم، عشان يوصل معايا للنتيجة ديت. لما استخدمته في نفس الطريقة بالظبط، طبعا احنا لا حطينا بيكنج باودر ولا خميرة ولا اي حاجة خالص، هما المكونين بذر الكتان الزلال بتاعه او المية بتاعته بعد ما بردت، والمادة اللي هي بديلة للدقيق عشان الناس اللي عندها حساسية جلوتين. بس المرة دي انا حطيت حبة من البيكنج باودر، وما فرقش معايا في حاجة، اخد وقت طويل جدا عقبال ما يتعمل، وكان الرغيف هش تماما، كان الرغيف هش جدا جدا جدا، بيتكسر، مش النوع اللي هو الخبز اللي تقدري تتنيه ويكون لطيف في السندوتشات، لكن ممكن يتاكل كده، ممكن لو حد بيحب يقرمشه ياكله كده. هو الكلام دوت للأمانة لو انت عايزة تاخدي رغيف خبز طري، او عايزة تاخدي رغيف خبز يعني ما فيهوش حتة القرمشة دي، يبقى يا ريت ان احنا نضيف قشور السيليوم معلقة صغيرة ونكمل بقية المكونات. هنا انا جربته كمان مع السمسم بنفس المكونات بالظبط، بس زي ما قلت لكم الرغيف بتاع الحمص انا ما كنتش حاطه عليه بيكنج باودر ولا خميره، بتاع السمسم والدقيق اللوز حطيت معاه حبه صغيرين من البيكنج باودر. وده شكل الرغيف بتاعه. بتاع السمسم كان مظبوط بنسبة كبيرة عن دقيق اللوز. دقيق اللوز فضل يعمل معايا بالمنظر دوت، وفين عقبال ما تماسك، وكمان ما ادانيش نفس الجودة اللي انا عايزاها. ده كده نرجع بس للسندوتش بتاعنا اهو، يعني تقدروا تجربوها على ضمانتي، الوصفة ديت جميلة جدا جدا. تعالوا نشوف انا استخدمتها ايه تاني كبديل لصناعة بقسماط، او ان احنا نعمل بقسماط في البيت. وده كنت عاملاه ببذور اللب الابيض اللي هي بذور اليقطين، وعملت التجربة ديت في حاجتين، عملت نفس النوعية بنفس المقادير، مرة بيضة ومرة بتلت كوباية من بذور الكتان، مفيش اي تغيير خالص. بس طبعا هنا انا حطيت منكهات زي البصل البودر والثوم البودر الكمون، طبعا الملح حاجة معانا اساسية، وتقدروا بقى تحطوا اي حاجة تانية انتوا بتحبوها. قلبناهم مع بعض. طبعا اخدت البذور ديت طحنتها لوحدها، كل كوباية لوحدها، ورجعت خلطتهم كوباية مع البيض وكوباية مع تلت كوباية من مية بذور الكتان. ميزتهم عن بعض ان انا غلفت واحدة من بره بالسمسم، واحدة من بره بحبة البركة، علشان اقدر اميز دي من دي. وللامانة طبعا الفيديو دوت موجود على القناة لوحده، بس عشان انا حطيته عشان الناس اللي ما شافتش الفيديو المرة اللي فاتت، حطيت الجزء دوت. للامانه الطعم اللي كانت معموله بالميه بتاعه بذر الكتان كانت احلى بكتير، وكانت اكتر قرمشه. دي حاجه يعني حاجه انا استغربتها، ده مش رايي انا بس، ده رايي وراي الولاد معايا في البيت. فتقدروا تجربوها ان انتوا تستخدموا الميه بتاعه بذر الكتان المغلي، تستخدموها في الحاجات ديت. طب عشان الطلب مني برضو ان انا اعمل كيكه بدون بيض، كيكه بدون بيض للكيتو دايت، لا ما فلحتش خالص. انا جربت اكتر من وصفه، وطبعا انا مصور يعني لغيت الفيديوهات بتاعتها لا تستحق التصوير نهائيا ولا العرض. جربت اكتر من وصفه، مش هينفع غير حاجه واحده بس، ان انا لو حطيت بذر الكتان هحط بذر الكتان مطحون، فطبعا هيغير جدا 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 طعم البيضه. فدي للامانه عشان بس تبقوا عارفين. كده العجينه بتاعتي بعد ما انا عجنتها وحطيتها طبعا حوالي ربع ساعة ل10 دقايق كده، بس عشان بذور اليقطين تشرب البيضة او تشرب المية او الزلال بتاع بذر الكتان. وبعد كده بنشكلها بالشكل اللي تحبوه، وبندخلها على فرن سخن، ما فيش بتاخدش وقت طويل خالص لغاية ما تستوي معانا، وبنسيبها جوه الفرن عشان نحافظ على القرمشة بتاعتها. طبعا اللف كده من بره حاجه ممكن بايديكي على طول، بس نبل ايدينا ميه او زيت زيتون، او ممكن على كيس نايلون زي ما تحبي، زي نفس الطريقه اللي بنعمل بيها الكفته. وممكن تعمليها رقه واحده كده اهوت، وبعد كده تخرجيها من الفرن طبعا مقرمشه جدا جدا.
ولذيذة وبتاخد ما بتاخدش وقت خالص في العمايل بتاعتها. ودي كانت التجربة بتاعت النهاردة، ازاي نستخدم بذور كتان كبديل للبيض. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش تدعمونا بلايك وكومنت.